السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. دابا جبت البقوله، شوف تبارك الله كي دايرة غزاله، ها هي الخبيزه تبارك الله، الصلاة على النبي. دابا راني نقيتها كاملة مزيان وغادي نغسلها في الماء، تنغسلها مزيان عاد نقطعها. شوف تبارك الله كي دايرة، جات الشتا دفعت الخبيزه، ها تبارك الله، الصلاة على النبي، يا ربي يدومها علينا ان شاء الله الشتا. دابا غادي نديرها في البانيو ونغسلها. انا نقيتها كامله، دابا غادي نديرها في هذا البانيو نخليها ترطب، ندير عليها شوية د الخل ونخليها ترطب حتى الا كان فيها داك التراب يرطب مزيان وعاد نغسلها. وشوف تبارك الله الشلاضه تبارك الله قداياش غاجي ريوسها تبارك الله، الصلاة على النبي، يا ربي خير الا مع الشتا تبارك الله. ودابا غادي نغسل البقوله وغادي نرجع معاكم. غسلتها ودرتها في هاد الشبكة نتاع الصابون وخليتها قطرت مزيان، ودابا غادي ندوز نربطها باش نقطعها. شوف تبارك الله، الصلاة على النبي، تبارك الله يا ربي، الصلاة على النبي، كي دايرة كتشعل غير الخبيزه وحدها، الخريله مع الشتا. دابا انا قطرتها ودابا غادي ندوز نقطعها. كندير غير شوية هكا فهاد، خليها كتقطر في الشبكة وهي قاطره مزيان، غير كنزيد نخليها في الشبكة وكندير غير شوية هكا على البوطاجي فهاد البلاطو ونربط. دابا كان ربطت الربطه وكنلوي عليها ريش، كنهز عرش هكا ونلويه عليها وكنخليها هكا حتى كنربطها كاملة وعاد ندوز نقطعها. وهانتوما معايا حتى نربطها كاملة ونجي نقطعها ونرجع معاكم باش ما نطولش الفيديو، ما نطولش عليكم. دابا انا ربطته كامل وغادي ندوز نقطعو. دابا انا ربطته باش كيجيني ساهل، درتهم ربيطات هكا وغادي ندوز نقطع. ها تبارك الله كي دايرة. دابا انا كنقطع هذا الراس الفوقاني، كنقطعو رقيق، كنستمر هكا حتى نكملها القطع. هيا حتى نسالي نتقطع وغادي نرجع معاكم عاد. ها البقوله كملتها تقطع. دابا هذه هي التالية، هاد الربيطه التالية. دابا غادي نديرها في الكوكوط ونديرها طيب، وما غاديش ندير التقليه فيها القزبر وداك الشيء. حنا كنقولوا لها التقليه، التقليه كاين اللي كيقول التقليه لا عند الكرشه، حنا كنقولوا التقليه هي ديال القزبر ومعدنوس والعطريه والثومه، داكشي كنقولوا لها التقليه ديال البقوله والفول. دابا انا كملتو كامل. ملي كنسالي الربطه تقطع كنبقى نجبد هاد الريوس هكا وكنزيد نقطعهم مزيان باش ما كيجيش غليظ. حيت غير خبيزه وحدها كنديرها في الكوكوط باش كتطيب مزيان. دابا انا درتها في هاد الكوكوط وغادي ندير عليها الماء وغادي نديرها طيب. دابا غادي نعبر جوج كيسان د الماء اللي غادي ندير فيها. هكاس الاول، هكاس الثاني. دابا صافي غادي نبلع عليها نحس بها طابت، عاد غادي ندير فيها القزبر ومعدنوس والعطور. وها نتوما معايا حتى طيب ونرجع معاكم. ودابا راني بلعتها وغادي نحطها على البوطه طيب ونرجع معاكم. دابا البقوله طابت، راني فتحت الكوكوط صوصه طايبه مع طرية دغيا طابت. دابا غادي ندير القزبر ومعدنوس قطعتهم باش غادي ندير طيب تقليه فيها القزبر ومعدنوس والعطور والزيت. دابا راني درت 4 الفصوص ديال الثومه، نص حامضه خضراء قطعتها، والثومه غير قطعتها رقيقه. غادي نزيد الزيتون محمض. نزيد العطريه، ندير نص معلقه ديال الكمون، نص معلقه ديال التحميره، راس معلقه ديال البزار الكحل وسكينجبير، شوية د الملحة على حسب الذوق. الملحة ما كنبغيش نكثر. دابا غادي ندير الزيت، غندير زيت العود، كنكثر شوية البقوله، خصها تزيد زيت العود، خصها تجي فيها مزيانه باش كتجي البقوله كتجي مزيانه. دابا غادي نزيد زيت المائدة. ايوا دابا غادي نخليها تبقى طيب واحد 4 دقائق ولا دغيا تبدا القزبر والثومه، حيت البقوله راها طايبه. نبقى كنحركها هكا وهي طيب 4 دقائق تكون طابت، غنطفي عليها. ها هي ما لصقت ما والو، ها ناشفة تبارك الله، ما بقاش فيها كاع الماء وكتجي مزيانه. ايوا نتمنى يعجبكم هذا الفيديو ديال البقوله، وإلا عجبكم ما تنساونيش ب abonner و like. دابا كندير الفلفله قليتها، كنفرقها حتى هي شقاقل باش نرافقو البقوله. دابا ها البقوله طابت تبارك الله، صلاة على النبي. دابا كنحطها في الطوسي ديال التقديم باش ناكلوها. راني رافقت معاها الفلفله مقلية، الحوت، الشلاضه ها هي، ايوا الخبيز وال dessert ها هو. نتمنى يعجبكم الفيديو، الى عجبكم ما تنساونيش ب abonner وال partage وال like، والسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.